Mes amis، ازول فلاون، مرحبا بكم معايا فيديو جديده. اليوم غادي نكتشفوا مجموعين 6 ديال العادات اليومية اللي غتعاونكم في تطوير الذكاء ديالكم. خاصكم تعرفوا باللي الذكاء بحالو بحال اي حاجة كيتطور بالممارسة وبالعادات اليومية اللي كنديروها. قبل ما نبداو اشتركوا في القناة، خليو لايك وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. بلا ما نطول عليكم يلا نبداو. اولا، ارضاء الفضول. حاول تتبع la curiosité ديالك. اي سؤال جاك في البال قلب على الجواب ديالو. مثلا جاك في بالك كيفاش جات السينما اول مرة، دخل قلب sur internet على الجواب، قرا مقالات الى اخره. وهنا غتكون رضيتي الفضول ديالك، وفي نفس الوقت ملي كتقف راسك كل مرة في موضوع معين كتولي حتى في les conversations ديالك مع الناس كتلقى ما تقول، حيت كتولي عندك معرفة في بزاف ديال المجالات. ثانيا، قراءة الكتب. الا تفرجنا في نفس الفيلم تقريبا كلنا غنشوفوه بنفس الطريقة، ولكن الا قرينا نفس الكتاب، رواية مثلا، ما غنشوفوهش كاملين بنفس الطريقة. كل واحد فينا غادي يتخيل الشخصيات والاماكن بطريقة مختلفة. Donc من غير ان الكتب كتخليك تستكشف مجالات اللي مختلفة وكتعاونك تزيد المعرفة ديالك، فهي كتعاون حتى المخيله ديالك. ثالثا، مشاهده البرامج عوض الافلام. الا كنتي كتفرج في 3 ديال الافلام مثلا في النهار، حاول تعوض واحد فيهم برنامج تثقيفي من الاختيار ديالك في المجال اللي كيعجبك. Donc استمتع واستفد في نفس الوقت. رابعا، مشاركة ما تعلمته مع الناس. الا تعلمتي شي حاجة جديدة حاول تشاركها مع الناس اللي دايرين بيك، هكذا كتاكد انك تعلمتي هذيك الحاجة مزيان وكتزيد تثبتها، وفي نفس الوقت كتفيد الناس الاخرين، سواء كانت دروس في اللغة او مهارات تعلمتيها في شي مجال معين او معلومات جديدة عرفتيها. المهم اي حاجة تعلمتيها حاول تشاركها مع الناس. خامسا، تحفيز العقل. دير des challenges مع راسك في بزاف ديال الحوايج، منهم تعلم حوايج جداد اللي ما كنتيش كتعرف ليهم، télécharger des jeux ولا des applications ديال الالغاز الى اخره. هاد التحديات كتعاون بزاف في تعزيز التركيز وكتنمي المهارات ديالك. واخيرا، ممارسة الرياضة. ما تنسوش الاهمية ديال النشاط البدني في تحسين الوظائف ديال الدماغ. Donc حاول دير الرياضة بشكل اللي منتظم، بحال رياضة المشي، اليوغا، الرقص او اي رياضة كتعجبك. Et voilà، حاولوا تبناو هاد العادات اللي غادي تعزز الذكاء ديالكم وتطور المهارات العقلية ديالكم. شاركوا معايا التجارب ديالكم في les commentaires. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلبكم. نشوفكم فيديو جاي.